وشكر، طلعت ناجحه. امشي خلينا نبشرها. يلا امشي. عبد الله. ها يابا. اخوتك ايش طلعوا بابا؟ والله يابا بعدهم ما حالين. ما طلع يحلون، روح تلقاهم شوفهم. يلا ماشي، انا طريق راح اروح اجيبهم واجي. يلا شوف. خل اقول لك، احنا كل سنة نرسب، لا فالحين بدراسة لا شغل، خلينا نبطل احسن لنا. ذولا مو يوسف في المدرسة لو انا غلطان؟ والله خل اشوفهم ايش عندهم، انا حلوا بعدهم. السلام عليكم. عليكم السلام يا حبيبي. شنو شو طالعين من المدرسة؟ ايش عجب؟ والله الاستاذ قال طلعوا اليوم، ما عندنا شيء. استاذ قلت لكم طلعوا؟ ايه. بعد يوسف وين؟ ها يوسف يمكن يم البيت. يمكن بالبيت. ايه. ما هذا كل شيء ما يدري بعده. ما اعرف بيه شنو، ضامن شي عليه؟ والله يا اخوي اريد اقول لك شغله. قول حبيبي. يوسف صاير ملك مال قهاوي ويضرب ملك مال دوام. قهاوي؟ شلون؟ شنو الحكي هذا؟